أحلى متابعين، أي لوحة من اللوحات اللي عملناها، سواء اللي شفتوها على السناب أو شفتوها على الفيسبوك أو شفتوها بأي مكان موجود، أي لوحة موجودة بنقدر نحط فيها صور وبنقدر نعدل عليها. شو ما بدكم من تعديلات احنا جاهزين، يعني بنحط لكم الصور اللي انتم بتختاروها، واذا اخترتوا كمان عبارات حابين تضيفوها بنفس اللوحات، سواء عروق الشجر، سواء باقات الورد، سواء كل شيء عملناه احنا جاهزين ان نضيف له صور ونضيف له عبارات مثل ما بدكم، اي لوحة كانت. okay، يعني انتم بتبعتوا لي الصورة انا على طول بضيفها للوحة، سواء المجسمات، سواء باقات الورد، سواء اللوحات، كل شيء. وهاي اللوحة ممكن نقدر نحط فيها عبارات كمان، وبرضو نحط وبنضيف صور مثل ما بدكم. حبيت.